Bon، السلام عليكم. انا هو الزوج تاع ام عبد النور، جيتكم فيديو توضيحي على الضجة اللي راهي صاريه sur les réseaux sociaux. Bon، حبابنا الزينين، كي عشيتو، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا نتوما هانيين، mais ام عبد النور وانايا ما راناش فرحانين. واحد الضجة راهي صاريه، واحد الشيء راه صاري، واحد الهضاري راهم صاريين، واحد les chaînes راهم يهضروا في واحد الهضرة normalement ما يهضروهاش، وما يهضروهاش، بما فيهم الاولى اللي غادي نهضر عليها، وما غاديش نهضر عليها بزاف، وماذا بيها تريقل روحها وتهضر هضره مريقله وتهضر هضره مسقمه. هذيك بنت شلف قالت راجلها محواج وقالت منا ويضربها وكذا. المهم هضرت واحد الهضاري اللي normalement ما تهضرهمش، هضرت هضره normalement ما تهضرهاش. وكاين واحد les chaînes انتهازيين صابوا الفرصة باش يعايروا، باش يهضروا، باش يقولوا حسبي الله ونعم الوكيل وديك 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 وديك. ام عبد النور ما قالتش الزوج تاعي، ما قالتش راجلي، بابا ولدي. هذه الاولى. حاجة الزوجة قالت لكم انا مريحت في زوبيتي، مريحت في زواجي. هذه الحاجة الزوجة. الحاجة الزوجة اللي هضرت عليها تاع مريحت في زوبيتي، مريحت في زواجي، ام عبد النور ملي كانت عزبه وملي تزوجت معاها عندها عديان على برا، عندها عديان يكرهوها، عندها عديان ما يبغوهاش، عندها عديان كانوا واقفين في هذا الزواج، عندها عديان لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هاد العديان ما يهضروش، هاد العديان يطبقوا، هاد العديان يضربوا، هاد العديان ما يقولكش انا باين نديرو. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هادو خصوصيات. هذه الزوجة نتاعي ام عبد النور، انا اللي نهضر عليها. هادو خصوصيات. انا مانيش جاي اليوم نقول لكم شا فيها وشا ما فيهاش، ولا تقول لكم شا فيه ولا شا ما فيش. هادو خصوصيات بيني وبين الزوجة تاعي. نهار اللي عرفتها نتوما ما كنتوش معايا، ونهار اللي هي اللي عرفتني نتوما ما كنتوش معاها. صاي، هاد الزوجة هذه اللي نتوما كنتوا تهضروا عليها، انا نهار اللي عرفتني عرفتني مغبون، وانا نهار اللي عرفتها عرفتها مغبونه. حنا تعاوننا على الغبينه، انا وياها تعاوننا على الغبينه، حنا جاهدنا على الغبينه، حنا وصلنا على الغبينه. نتوما لكم تهضروا، عندكم les chaînes تاع 5K و 6K و 7K، ياك غير تسمعوا هكا هكا حاجة خفيفة تبداو ها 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 ها. والله العظيم نتوما، والله العظيم نتوما قنوات فاشله، قنوات فاشلة باتم معنى الكلمه. ومن هذا المنبر راني نقول لكم فيها قنوات فاشلة لا تغني ولا تسمن من جوع. من التالي ما تفيدوا بها ناس، ما راكم فايدين بها ناس، ما تعرفوا تهضروا، ما تعرفوا تقولوا حتى كلمة مسقمه. زوج قنوات قالوا كلام موزون فيه يا ربي يا ربي يا ربي فيه 2 دقائق. القناة الاولى اللي هي السيدة ام وليد، السيدة ام وليد قالت زوج كلمات. السيدة ام ايات تاني قالت لكم راني جاي من voyage وكنت خدامه وعندي حانوت et cetera et cetera. قالت زوج كلمات، قالوا زوج كلمات، زوج كلمات وخرجوا. قنوات عارفين راهم يهضروا، يقدموا محتوى نظيف، يعرفوا يهضروا، يعرفوا يقمنوا ناس كما قال لك à la hauteur، ناس في العلا. انتوما قنوات 5 K 6 K 7 K داخلين تهضروا في واحد الهداري ما عندهم حتى معنى، ما عندهم حتى اساس. الزوجة نتاعي راهي بالحمل، راهي تمر بأزمة نفسية وعندها ضغط كبير، راهي تمر بأزمة نفسية وضغط كبير. الحالة اللي فيها دروك هي ما تستاهلش الهضرة اللي راكم تهضروا فيها انتوما دروك. أنا الزوج تاعها راني نصرح وراني نقول راهي مريضة وراهي بالحمل. نتوما كان صار عندكم قنوات normalement تهضروا معاها بطريقة إيجابية وتمدوا لها غير الرسالة الإيجابية. أم وليد قالت لها انتيا ما توليش لل rôle، ماذا بيك تواصلي وديري وديري وديري. ام اياد قالت لها تاني كيف كيف، قالت لها ماذا بيك تواصلي وديري وديري، وهذا حب الله ليك وكذا، وعندك جيش وكذا وكذا، ماذا بيك تطلعي. انتوما اللي راكم تعاونوا فيها ماذا بكم تعاونوها بالكلمة الطيبة، وراكم تقولوا حنا جيش، عاونوها طلعوا لها ال compte تاعها، ماشي تزيدوا تهضروا لها تقولها كي باغي تطلقي وراه باغي يطلقك وراكم باغي تطالقوا وراكم منا وراكم منا. نتوما ما على بالكم بوالو. هادو خصوصيات بيني وبين الزوجة تاعي، خصوصيات بيني وبين الزوجة تاعي. mais كنا مغبونين في رحبه، انتم ما كنتوش عايشين معانا. الاهل تاعها اللي راهي هي عندهم دروك، الاهل تاعها اللي هي دوك قاعدة عندهم، من وصلت ما عرفوهاش كي وصلت، ما عرفوهاش كي وصلت. سبحان الله، كي وصلت، كي دارت، كي طلعت، كي هودت، ما على بالهمش، ما على بالهمش هما، ما على بالهمش هما، ما على بالهمش. شو كان الزوجة تاعي تخرج في تصريح تهدر تقول لهم، تقول لكم هي تصارحكم وتقول لكم الا انا راني نكذب، تقول لكم سبحان الله الاهل تاعها ما على بالهمش. هذه ام عبد النور عند الزوجة تاعها كي وصلت ما على بالهمش شا صرالها، كي صرالها، كي طلعت، كي هودت، شو مال العواقب، شو مال الصوالح، شو الريح اللي فات عليها، النو اللي فاتت عليها، الغبينه اللي فاتت، ما على بالهمش. كي هي كي راجلها، كي هي كي راجلها. هذه ام عبد النور ما كانتش ساكنة وحدها وانا ما كنت ساكن وحدي. هذه ام عبد النور ما كانتش تطيح وتنوض وحدها وانا كنت نطيح ونوض وحدي. حنا ناس متعاونين، حنا couple متعاون، حنا ازواج متعاونين، خصكم تديروها في ريسانكم. هي من خرجت وقالت كلام على كسره ومنا ومنا، انتم راجلها قلتوا direct راجلها دار لها فعل لها دالها دراهمها دالها رزقها دالها من ينعلوا الشيطان، يا ونعلوا الشيطان، نعلوا الشيطان. انا نقول لكم نعلوا الشيطان، الشيطان نعلوه. وانتم القنوات كي تهضروا هضروا هضره نيشان، هضره موثوق منها، وما تدوش ذنوب الناس وما تدعوش على الناس. انت ما تعرفينيش بتشلف تدعي لي، انت شكون بتدعي لي وتقولي محوج؟ انت وين تعرفيني؟ شفتيني؟ قعدتي معايا؟ قريتي معايا في الجامعة؟ وين قريتي معايا انت؟ وين تعرفيني؟ انت وين تعرفيني؟ تعرفيني شا نخدم شا ما نخدم؟ شو تعرفيني؟ ام عبد النور تقول لكم زوجي شا يخدم، انت راكي مهبوله ولا مالكي؟ انت راكي مريضه ولا مالكي؟ حليتي قناة تما انت وتاع بالعباس غير كيف كيف، تاع بالعباس تقول كلام وانت تقولي كلام بطريقة اخرى. سيدتي انت زوجه محترمه، انت بتشلف زوجه وكي تقولي عندي زوج ومحترمه وعندي اطفال، كيما رانا نهضروا كيما كتهضري انت باللغة تاعك. اختي ما تهضريش هضره خاطئه، وبلا القنوات الاخرين ما باغي نهضر عليهم كاع، خاطر غادي نجيب النهار نعلو الشيطان. هذه الزوجة تاعي وراهي مريضه وصرا بيني وبينها مشاكل، وهذا المشاكل ماشي غير من اليوم ولا من البارح. هذه الزوجة تاعي ومدار يصرا بيني وبينها مشاكل، مدار يصرا بيني وبينها مشاكل يا ومشاكل، وما كاش دار ما فيهاش المشاكل، وما كاش دار ما فيهاش الزقا، وما كاش اللي ما يضربش دار. انت راجلك ما يضربكش بصبعه، انت راجلك ما يضربكش بصبعه يا انت الراجل اللي انت تاعك اللي كي دايتها انت dindon ولا راجل ولا كامي ولا شكي دايه انت. هذه مرتي ودابزت معاها ومدارين دابز معاها، والراجل هذاك هو الحار اللي دابز مع مرته يا، وهذه هي ويصراو الصوالح في الدار. ماشي يحقر مرته ومشي اللي يدي لها دراهمها واللي تدي لها دراهمها. انت على بالك بيني وبين هذه ام عبد النور؟ وين على بالك بيناتنا؟ mais كانت حل القناة وكانت تخدم مع تخدم ودير تي على بالك شابيني شافوت معاه وشافوت معايا. تي وين على بالك؟ على بالك تي على بالك تي شفتي live دخلتي بديتي تخلطي، خرجتي من دخلتي من اضرب من اضرب من اضرب من. اودي لا، عاونوها، عاونوها بالكلمة الطيبه، عاونوها بالهضره الشابه، يطلعوا لها ال moral. هذه الزوجة نتاعي عباد الله، خافوا مولاكم، تبقاوش تخلطوا في الهضرة. ديك تاع بالعباس قالت لك اعطيها الدراهم والباجيتي وما عارف، واحد الهضرة كاع ما كاش منها، هضره كاع ما كاش منها. انت الجدارميه خاصهم يرفدوك، انت الجدارميه خاصهم يرفدوك، خاصهم يرفدوك en urgence. انت تاع بالعباس خاصهم الجدارميه يرفدوك، خاطش الكلام اللي كي تقولي فيه كلام كبير عليك. تقول ما متزوجة ما عندك دراري ما والو، alors تضلي في الكوزينة شيبانيه، عندك 60 عام ولا 70 عام يا تهضري ب la voix تاع وحده صغيرة وتكفري تقولي في الكلام. على الشيطان اختي، يا على الشيطان، ما تهضريش هضره خاطيه، تهضري على عجوز تاع اللي هي يما وتهضري على فلانه ولا فلتانه وتخلطي في الهضرة وتقولي قالوا لي وفاميلتها ومنا ومن. انت وين تعرفي فاميلتها؟ انت وين تعرفي فاميلتها؟ وين تعرفي ناسها؟ وين تعرفيهم هاد الناس اللي تهضري عليهم؟ خافوا مولاكم في الهضرة راكم تهضروا فيها، راكم غير تخلطوا في الهضره، راكم غير تخلطوا في الهضره. والناس اللي قالوا بيراطا لها ال compte تاعها، لو كان انا راجلها بيراطت لها ال compte تاعها وبغيت نذكر في مرتي، يا نذكر فيها، انا بنذكر فيها ياك، انا بنذكر فيها. تمنى نسوبريمي غير اليوتيوب، الانستغرام، التيك توك، هذول ما سوبريميهمش. انا بنذكر فيها. شكون اللي ذكر في مرته مو ولده؟ شكون اللي ذكر في مرته مو ولده؟ شكون اللي ذكر فيها؟ كاين ايادي، رانا نقولوا كاين ايادي استغلوا هذه الفرصة وصابوها بالحمل وصابوها غضبت راحت لدارها، اي الصايره غضبانه مع راجلها. C'est l'occasion ou jamais، c'est l'occasion ou jamais، il faut taper le fer quand il est chaud. نضربوا الحديد مادام حامي. دوك هي راهي غضبانه مع راجلها، اي دروك حنا شنو نديرو؟ نضربوها في القناة تاعها، نضربوها في القناة تاعها. متالي هادو اغبياء، متالي هي غادي تنوض، الاول اللي غادي تخمم فيه والاول اللي غادي كيما قال لك يجيها في راسها دابس مع راجلي هو اللي سوبريمي لي ال compte تاعي. متالي يا انا نتمنى لمرتي 100 مليون abonnés، نتمنى لها 300 مليون abonnés، نتمنى لها يا وتاتش نتمنى لها في هذه الدنيا ولا خاطر هذه المراة هذه هي وقفت معايا وانا وقفت معاها، هي طاحت معايا وانا طحت معاها، طحنا في رحبه، تمرغنا في رحبه، يا ونغبنا في رحبه. يا عباد الله اللي خاصكم هذه الهضرة تفهموها، خاصكم هذه الهضرة تفهموها. ام عبد النور كي تبكي تبكي على صوالح واحد اخرين، ما تبكيش على الدراهم، ما تبكيش على الرزق، ما تبكيش على الصوالح. ما وحده قالت لك باعت القناة تاعها، وحده قالت لك اودي لا هذيك تاع بالعباس قالت لك باعتها ب 500 مليون. يا ودي خافي مولاك، واش من 500 مليون؟ 500 مليون تشري سكنه في وهران، 500 مليون ما تجيكش حتى براكه في وهران. كي حاسي روحك تيا راك تقولي لنا بت بالعباس بت وهران ومحلبه وتعرفي 500 مليون تشري لك سكنه في وهران. انت مريضه ولا مضروبة في راسك ولا ضاربك جن ولا تيكي قصتك تيا تيكي قصتك تاع بالعباس. وعلى بالي غادي تطاكي فيا، وعلى بالي بلي فمك مشروم، على بالي بلي فمك مشروم، انا على بالي. بصح ماشي انا ماشي ام عبد النور، انا بالعباس نبلح عليك. هاريك روحك نعل الشيطان. بركا ما تخلطي في الهضرة، انت قاعدة تاني ديري فيديو تقولي واحد يلعب لعبه ويدير منا ويدير من، واش من تلعب لعبها؟ واش من لعب تلعب فيه؟ مرة توغ وحالتها، مرة تقولي تلعب في لعبها، واش من لعب اللي تلعب فيه؟ تيك تلعبي في لعبك. دخلتها تطيح بها تجيبي les abonnés. انا للشيطان او التربية رديتوها فن والفن رديتوه تربيه، ها بتهبليني من عقلي ولا مالكي؟ بنقلع لك تيتاني دوك تاع بالعباس، ما نقلع لك تقليعه ما كاش منها، بنتالبك في حياتك، ها بنتالبك في حياتك ولا مالكي؟ ها رجلي روحك. وانت تعشلف سيداتي، انا نهضر معاك بالباقه، رجلي روحك وما تهضريش عليا كي سيده محترمه، يا وعندك زوج وعندك اطفال كما قلتي في الفيديو تاعك. انا للشيطان، انا ماشي محوج، تعرفيني شان نخدم، والله الا حشمت على الكلمة اللي قلتيها. ولو كان جيتي سيده محترمه ونعرفك سيده محترمه، ديري فيديو توضيحي وطلبي الاعتذار وما تخلطيش في الناس، وطلبوا لها ربي كما قال لك، كما قال لك يفرج عليها، وطلبوا لها ان شاء الله تزيد تجيها خفيفة ياك، وقفوا معاها وجيبوا لها les abonnés. والفيديو تاعكم ديروهم تهضروا هضرات ما كاش منهم، وتهضروا في هضرات ما كاش منهم. بداو ديرت قال ام عبد النور، هاوينا القناة تاعها، هاونا الرابط اسفل الفيديو، اصدم. انا هكا نفهم، ماشي تهضر وحده تجي دير لك وصفه، جيت اليوم ندير لكم وصفه كذا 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 كذا، وسمعت ام عبد النور مسكينه راجلها دالها. دين على الشيطان اختي، يا ودي اختي على الشيطان، اختي على الشيطان، وحطي كما قال لك رعيك في ما يبردوك، ولا كي بتنافيكي شوية les abonnés ومن سقسي الناس اللي يعرفوا، بتطلعي القناة تاعك سقسي الناس اللي يعرفوا، ماشي على ظهر ام عبد النور ولا راجلها. هادين على الشيطان. هذوك اللي نحنا مسرحية في البلاد ولا كيفاه؟ ها رديتونا حدوك حنا clown ولا رديتونا فيلم، رديتونا tendance تاع السيمانة يا 1er novembre دخل كما قال لك وحنا رانا في جرته ولا كيفاه؟ يعني قولوا رواحكم وخافوا مولاكم وما تدعوش على الناس. يا انت ما تعرفيني هاد القنوات لهم يدعوا ليا ومنا ومنا ومنا. يا خويا مين تدعي دعي لا واحد دار لك dégât مع واحد وصلك face à face سلفت دراهم وطرديك، قول حسبي الله ونعم الوكيل. ماشي مرة مع راجلها تناشعوا هضرت هضره même pas ما قالش راجلي، بديتو ما يا راجلها راجلها راجلها. يا انا راجلها ونبغيها من ربكم، انا راجلها ونبغيها من ربكم، استغفر الله يا ربي. انا راجلها ونبغيها ما كان لا طلاق لا يديك لا يردك. المراة اللي ما تطلقش بغيا ما تطلق بزوج، نتوما كنتو تمنيكو ولا مالكم؟ عشو وين دخلتونا دروك؟ شوفوا وين دخلتونا، شوفوا دروك وين دخلتونا. دخلتونا في هضره مقوده، دخلتونا في les nerfs. انا هالا ما بغيتش ندير رب الفيديوهات هادو parce que نتوما ربكم تدمرونا، نتوما اللي تدمرونا، نتوما اللي تدمرونا، بس وراكم مقودين. هذه الزوجة تاعي طلبوا لها الشفاء، طلبوا لها ربي يعافيها، طلبوا لها ربي يكون معاها، طلبوا لها ربي يعاود يرد لها القناة تاعها. وحده قالت لها انتيا مين ربي يقلع لك هذه القناة، قالت لها راه جايك نجاح كبير. شوفوا الهضرة كي دايرة، شوفوا الناس كي تعرف تهدر، شوفوا الناس كي تعرف تهدر. هاودي هو الاخرى هذيك من غادي هنا تعجب، هاودي هو هاودي يضرب هانغو، هاو يدير هانغو، هاو شطيو، هاودي رجلي روحك مالكية، هاودي ها رجلي روحك اختي تاع اشرف، ها رجلي روحك السيدتي، رجلي روحك، هضري هضره مسقمه. حابك انت راكيش على اليوتيوب، راكيش على ديك الهضرة تاعك هذه اللي ما تنهدرش. هاكي سيده محترمه، هاكي سيده محترمه. انت تاني عندك راجلك في الدار، لا انت تاني عندك راجلك، لا كيما انا راجل ام عبد انت تاني عندك راجلك، راه مصرح لك بديري اليوتيوب. بصح انا مرتي من تقدم محتوى نظيف، تقدم نصائح، عازبه عندها 16 عام تروح عند راجلها مريقله طيب وتريقل له كاع. بصح انت راه عمك غير طلقي في الهضرة، ماكش حاسه كاع كي تقولي. ها رجلي روحك اختي سيدتي المحترمة، رجلي روحك وبلا القنوات الاخرين مش باين نقلع لكم ياك. انا الشيطان وحطوا كرعيكم فيما يبردوا، وهضروا هضره مسقمه وعاونوها وساندوها وطيحوا نوضوا معاها. وهاد الهضرة تاع الطلاق وتطاق ومنا ومن هاد الهضرة قلعوها من ريسانكم. هذا ريح وغادي يفوت وعاصفه وغادي تفوت متالي. بس باش الانسان يهضر هضره خاطيه ويبقى يخلط في الهضرة ويبقى يقول منا ومنا، انا باش القناة تاع الزوجة نتاعي نقلعها ياك، نقلعها وعشرة بيني وبينها وامور بيني وبينها وبزاف صوالح بيني وبينها، نقلع لها القناة تاعها، نقلع لها انستغرام، نقلع التيك توك، نقلع كل شيء. ماشي نقلع غير اليوتيوب، اليوتيوب من على نقلعه. donc انسان يقلع حاجة يقلع كل شيء. انسان ما يخسرش في الهضرة، انسان ما يبقاش يخلط في الهضرة، وهذه الخصوصية الانسان ما يدخلش فيهم. كل وحده عندها راجلها، كل وحده عندها دارها، كل وحده عندها الخصوصية تاعها. شيء هاد الامور يصراو ياك، قدر الله ما شاء فعل، جات هذا الامر كيما هكا وحتى حاجة ما ضاعت. انسان على يبكي يبكي على الصحة، انسان لا يبكي يبكي على عقله، انسان لا يبكي يبكي على كرعيه، انسان لا يبكي يبكي على يديه. مادام الانسان عقله راه مليح وعينيه راه يشوف بهم وراه يسمع وراه يتمشى وراه كيما قال لك يتحرك، اي حاجة يقول ما ضاعتش. اي حاجة في الدنيا يقول ما ضاعتش، اي حاجة نجيبها بيدي ما ضاعتش، اي حاجة خدمت عليها وجبتها وجابت لي ناس ما ضاعتش. هذه ام عبد اللي هي الزوجة تاعي، كل ما خدمتش وتعبت وطاحت وناضت وبغيتوها انتوما وهي بغاتكم وتقولكم حمان كتافي، طيحه كيما هذه ما تصيبكمش parce que علاه ما تعرفوهاش. الا راني غلط حبسوني. Parce que خدمت وعطاتكم الايجابيات، انتم دروك عطوها الايجابيات، تعطوها السلبيات. تاع اشلف ما تعطيش السلبيات. انت كي تهضري عليا انا، بصح نقول لك بلي هي ما تبغيش عليا. انت كي تهضري، انت كي ديري فيديوهات وهي ما تردش، بصح هي في الفيديو راهي تشوف، بصح ما تقبلش عليا. تيمو هذه ماكش بتدخلوها في ريسانكم. كاين واحد الصوالح بيني وبين ام عبد النور ما كاش اللي يعرفهم بغيري انا وام عبد النور، غيري انا وام عبد النور. بركا ما تخلطوا في الهضرة يا عباد الله، وهادو خصوصيات. وراني قريب في 15 دقيقة نهدر، مازال ما سمعتوش مني حاجة خاطيه، وما غاديش تسمعوا حاجة خاطيه، لاخاطش اللي يهدر الزوج ام عبد النور، والفاهم يفهم. الزوج ام عبد النور، ام عبد النور، وكاين الزوج نتاعها اللي خاصكم تفهموا. مش يا اللي كبيرة في عقلها، اللي مفوته، اللي تعرفني راني نهدر، واللي بهلوله كيما بلا ما نذكر الاسماوات، اللي يخلطوا خليهم يخلطوا، باينين خلاطهم كي يديروا les comptes تاعهم باينين. ماذا بكم جماعة، ماذا بكم جماعه، هضروا هضره مسقمه، وقفوا معاها. وماذا بي الزوجة نتاعي نقولها الله يشافيك ويعافيك، وان شاء الله كما قال لك كيما راحت هذه تجي ما خير منها بالكبيره، ياك. والانسان يبكي على الصحة، انسان يبكي على الصحه. وانتم لكم تهضروا في هضره، نقول لكم ربي يهديكم، وان شاء الله بربي كما قال لك تروحوا لجهة واحدة اخرى، ياك، وديروا محتوى شباب وتنفيدوا به الناس. هذا ما كان، parce que هذا اليوتيوب نتوما رديتوه سوق، سوق على ظهور الناس. كاين اللي يحلوا des comptes، كاين اللي في ال compte تاعها تحط الوصفه، من تكمل الوصفة تقول لكم ها ام عبد النور صرا لها. كل واحد كيستغل هذا الفرصه، وهذه ماشي فرصه، هذا تعويض من عند الله، هذا تعويض من عند الله. هذا ما كان في هاد الناس اللي راهم حاسبين باللي هاد العشرة اللي بين ام عبد النور والزوج تاعها غادي تتفركت في دقيقه، قلعوها من ريسانكم définitivement. وسامحونا على كل حال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وماذا بينا، ماذا بينا هذا الموضوع يتبلع، وهذا الكتاب ماذا بيكم دسوه حتى يتغبر، دسوا هذا الكتاب في كاش بلاصة حتى يتغبر باش تجبدوا علينا برحمة الوالدين. والسلام عليكم.